بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد السميع الاحد الذي خلق رحمه العالمين، والسلام على نبيه الاكرم الذي لم يحب ما شاء وشد، وآل آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. حسن وعيد الحبل المعظم، وزاد بنا أعزة وزمناء في الأصول. إن الله تعالى أوجد وهذا العالم، وخلق كل شيء يوجد في هذا العالم. الله واحد صمد قائل، خلق جبار جبار، والذي بعد الأنبياء في الرسول. بهذا نفت بأن تنقذ الناس في النار. التمكين من هذه الكلمات